إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون لربنا عليك يا سيدنا. الله يرحمه، الله يرحمه. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. ايوه يا عم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الله اكبر. عليك. الله يرضى عليك يا اخي. براحتك يا غالي. عليك. قول ادعوا الله او ادعوا الرحمن يا اخي ومتعنا. نخش على سيدنا الشيخ السعيد يا اخي. قل ادعوا الله أو ادعوا ليك هنا. الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الله اكبر. تعليق. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الله اكبر. الله يفتح عليك. ايوه كده يا اخي. هات الشيخ سعيد بالكربون يا اخي. قل ادعوا أو ادعوا الرحمن أيما